يسر شبكة مجالس العلم الشرعي أن تقدم لكم هذه المادة سائلين الله عز وجل أن ينفع بها الجميع. دور المسلم في هذه الفتن الإصلاح بين الناس، الإصلاح بين الناس وكف الفتنة مهما أمكن، والدعاء للمسلمين بالسلامة، ولا يحرض على الفتن أو يشارك فيها، تجنبها، لا يحرض عليها ولا يشارك فيها. إن أمكن الإصلاح وإطفاء الفتنة أجب عليه ذلك. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهم، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي. هذا يتعلق بالإمام، إمام المسلمين، يتعلق بإمام المسلمين. أما الأفراد هؤلاء إن كان لهم دور في الإصلاح وإطفاء الفتنة يفعلون هذا، إذا لم يكن لهم دور ولا يقبل منهم عليهم الاعتزال. نعم. المسلمون، يقول رب العزة والجلال في كتابه الكريم: إنما المؤمنون إخوة. ويقول جل في علاه: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. ويقول نبي الهدى صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. معاشر المسلمين، هذه النصوص الشرعية تدل على أن ثمة رابطة وصلة بين المؤمنين لا تنقطع، هي رابطة أخوة الدين يا عباد الله. وإنه مع هذه الرابطة العظيمة قد يقع الخلاف بين المسلمين، والخلاف بينهم هو أمر طبيعي ناتج عن اختلاف أخلاقهم وتباين أفكارهم وقوة مداركهم من ضعفها. فيقع الخلاف بين الأب وابنه، وبين الأخ وأخيه، وبين الزوج وزوجته، وبين الإنسان وشريكه في البيع والمعاملة، وبين الصاحب وصاحبه. يقع ذلك الخلاف بسبب اختلاف وجهات النظر أحيانا، وأحيانا يقع الخلاف بسبب سعي الوشاة والنمامين الذين لا يهنأ لهم بال إلا إذا فرقوا بين المرء وزوجه، وبين الأب وابنه، وبين الأخ وأخيه، وبين الشريك وشريكه، وبين الصاحب وصاحبه. مرضت قلوبهم فسعوا بالنميمة للإفساد والتفريق بين الناس والعياذ بالله. ودين الإسلام أمة الإسلام، ودين الإسلام الذي ننتسب إليه لم يدع نطاق الخلاف يتسع بين المؤمنين، بل سعى إلى علاجه وإلى تضييقه وإلى رفعه إن أمكن ذلك. وذلك عباد الله بإصلاح ذات البين. فقد شرع لنا في شريعتنا عباد الله هذا الخلق الفاضل المتمثل في إصلاح ذات البين، بل وجاء الحث عليه والترغيب فيه في نصوص الكتاب وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الله جل وعلا: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وأخبر جل وعلا في كتابه أن خير ما يتناجى فيه المتناجون إصلاح ذات البين مع الصدقة والأمر بالمعروف. قال جل وعلا: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. تأملوا عباد الله في قول الله جل وعلا: لا خير في كثير من نجواهم. جعل سبحانه وتعالى النجوى التي نتناجاها لا خير فيها إلا ما استثناه تبارك وتعالى من صدقة أو أمر بمعروف أو إصلاح بين الناس يسعى إليه المصلحون يبتغون بذلك وجه الله والدار الآخرة، كما قال جل وعلا: ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ونبينا الكريم في سنته عليه الصلاة والسلام حث ورغب في إصلاح ذات البين، رغب في ذلك بقوله وكذا بفعله عليه الصلاة والسلام. أما قوله عليه الصلاة والسلام فقد قال صلى الله عليه وسلم:
كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تصلح بين اثنين صدقة. والحديث متفق عليه. جعل صلى الله عليه وسلم السعي في الإصلاح بين اثنين صدقة يتصدق بها المرء على نفسه، كما بين صلى الله عليه وسلم أن إصلاح ذات البين هي من أفضل الأعمال يا عباد الله، كما قال صلى الله عليه وسلم: ما عمل ابن آدم شيئا أفضل من الصلاة وصلاح ذات البين وحسن خلق. بل يجعل صلى الله عليه وسلم إصلاح ذات البين أفضل من نوافل الصيام ونوافل الصلاة ونوافل الصدقة، لأنها عبادات خاصة قاصرة على صاحبها. أما إصلاح ذات البين فإن نفعها يا عباد الله نفعها عام يرجع إلى المصلحة العامة. قال عليه الصلاة والسلام: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى. قال: صلاح ذات البين. رواه أبو داود والترمذي. قال: صلاح ذات البين أي هو أفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة التي يتطوع بها يا عباد الله. ويقول صلى الله عليه وسلم لأبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه: يا أبا أيوب، ألا أدلك على تجارة؟ قال: بلى. قال صلى الله عليه وسلم: صل بين الناس إذا تفاسدوا وقرب بينهم إذا تباعدوا. رواه البزار. وفي رواية قال له: يا أبا أيوب، ألا أخبرك بصدقة يحبها الله ورسوله تصلح بين الناس إذا تباغضوا وتفاسدوا؟ سائلين الله عز وجل أن ينفع بها الجميع.